Bon, اليوم غادي ندير deux recettes، لبلابي وغادي ندير واحد la sauce libanaise، ندير حمص. اشنو درت هنايا؟ هنا سلقت تقريبا واحد جبانيه ديال الحمص، بحال حمص كمون، درت فيها الملح والكمون وخليت شوية ديال المرقه ولحت فيها واحد الثومه في الاخر. قطعت الخبز، عندي واحد شوية ديال الخبز، غادي ندير اللبلابي. بقى لي واحد شوية ديال الطون، واحد البيضة خطبت لي بزاف، ماشي مشكل، وغندير معاها des câpres. وقديت واحد la sauce بالهريسه. هاد la sauce بالهريسه درت معلقه تقريبا ديال هاد الهريسه التونسيه، درت الكمون، درت عصير ديال الحامض، و درت بزاف ديال الكمون، ودرت شوية ديال الملحة وزيت الزيتون. زيت الزيتون ما كثرتوش بزاف. Après كنت نقدر ندير المرقه، ما بقاتش المرقه بزاف. Donc اشنو غادي ندير دابا؟ L'idée simple، غادي ندير واحد شوية هاد اللبلابي كيبغي الحمص، donc غادي ندير شوية ديال الحمص في la recette ديالي ديال اللبلابي، والما باقي غادي ندير به سميتو، غندير به la sauce ديالي ديال الطحينه حمص. Donc نص غادي يمشي هنا، نص غادي يمشي هنا. المهم ماشي النص mais un peu plus في هذا. Donc deux plats. حمص الا كان شايط وما عندك وما عرفتو ما ديروا به، هاد deux recettes كيجيو زوينين اقتصاديين. هاد اللبلابي كيجي رائع صراحه، رائع رائع جدا. دابا ولا عندي مع الحر وليت عاطيه قتله الهريسه، وهاد الهريسه كنديرها حتى في الطحينه، mais bon هنا ما غاديش نديرها باش يقدروا ياكلوا معايا مالين الدار، تاكل معايا اختي surtout ما كتاكلش الحار و ياكلها حتى الدراري الصغار. هنايا درت شوية الكمون حتى هو، كاينش la sauce هكذا. Donc انا غادي ندير هاد الحمص هنا شويه، هنا شويه، هنايا. بغيت نكثر الحمص هنا parce que هاد المريقه هادي غتطلع على جوج حتى هي، حتى حاجة ما تضيع. Donc pour الحمص normalement عندي تقريبا قياس واحد جبانيه، تقريبا واحد جبانيه. غادي ندير معاها هنا عندي العصير ديال جوج ديال الحامضات، donc غادي ندير تقريبا نص ديال الكميه، نص ديال الكمية واحد شويه، ومن بعد غنوق، parce que la recette originale اللي شفت فيها غير المهم فيها plus de quantité ديال الحمص، donc قسمتها على جوج. Logiquement غيخصني قسمتها على جوج ودرت بها اللبلابي، donc غيخصني نقص الحامض، sinon غادي تجي حامضه. كل واحد اش كيدير فيها. انا الثومه خليتها، donc ما غاديش ندير ديك الثومه خضراء، ما تجينيش مجهده، mais bon c'est pas grave. الكمون déjà درتو، donc مع déjà درتو في الاخر مع المرقه، pas besoin. Après تندوقو نشوفو. الحار كيف ما قلت ما غاديش نديرو، غنديرو من بعد. غادي خص زيت زيتون والطحينه. Bon لبلابي زدت دابا الضو ياك، donc plusieurs ما عرفتو ما ديرو بالحمص. كاين اللي كيقاد به flan، normalement طيب كيجي زوين، flan vegan. من هذا الطون، donc الطون حمص، و après اللي بغا يدير الزيتون، اللي بغا يدير، انا ندير les câpres. La sauce كنفضل نديرها après، المهم نديرها دابا نيت، كاين كيديرها من التحت. المهم ماشي نكثر la sauce parce que راه vraiment هريسه مجهده، على حسب هز عليا تبليت بها. و غندير les câpres. ناقصه صراحة شوية ديال زيت زيتون، انا ما كنكثرش الزيت، مصحابليش بلي الحامض ما غاديش نزيد parce que vraiment ماشي حامضه. ندخل الزيت. Encore une fois. اللبلابي il a un peu raté واقيلا parce que vraiment البيضة طابت بزاف، mais ماشي مشكل، ونعاود نجربها المرة الجايه، on va s'améliorer. Donc deux recettes بحمص، حمص كما كتشوفوا، voilà، يباني طحينه ب citron، ولبلابي بالطون بالبيض وبالحمص وبالخبز وبال câpres. Donc là je vais la déposer في هاد الاناء هذا parce que بغيتها تبرد، باقي سخونه. غادي après je vais la conserver حتى تبرد شويه، تولي مزيانه، عاد باش ديك الساعات نقدروا نحطوها. كتجي زوينة في les sauces، كتجي زوينة مع اللحم. انا j'ai prévu نديرها مع اللحم صراحه، نشد نطيب شوية ديال اللحم هكذا، نقليها ونديرها فوق منها زيت الزيتون وشوية ديال الحار ديال البطاطا. Voilà la texture كتجي بحال هكذا، كل واحد وكيفاش كي présenter ها. انا j'aime bien la texture تكون شوية ما بين عقده وما بين هذا، وتكون بحال هكذا، pas très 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 lisse. كتعجبني شوية طريفات. Voilà, c'est rapide à faire. L'étape la plus يعني اللي ما خصهاش تنسى هو انه ترقد هذاك الحمص باش يلاه فاش يطيب يطيب دغيا. انا كنطيبو بالماء normal حتى كتبقى ديك 20 دقيقة الاخرانية، عاد كنزيد الثومه حتى كتبقى ديك 5 دقائق هكذاك، 10 دقائق كنزيد الثوم، كنزيد الكمون والملحه. ما كنملحش من الاول parce que الملحة après ما كنعرفش ندوزيها مزيان في الاول، و après كت concentrer مع باش كيبقى ينشف الماء. Donc voilà، كتجي quantité vraiment مزيانه، كتجي économique هاد la recette. دابا غندوز للبلابي. اللبلابي هادي غادي اش غادي ندير ليها، c'est simple، نشدها باش نزينوها، ندير لها زيت الزيتون من الفوق، تعجبني ندير لها زيت الزيتون من الفوق. وعندي انا عندي la paprika fumée، paprika fumée، paprika هذا paprika vraiment رائعة، واحد le goût شوية زوين. غادي نديرها من الفوق وصافي باش تعطي un petit goût. ما زوقتهاش صراحة، وال fourchette وداكشي اللي بغيت صافي نخدمها après. Voilà كتجي بحال هكذا، كتجي بحال هكذا، مقدرش كنت نخوي الزيت. المهم تذوقوها، تجي بحال شي œuvre artistique، تديت عليها مسكين. المهم انا اصلا غنخلطها فاش غنبغي نقدمها. في نقلب على عاد فين درت الغطا، عاد فين درت الغطا. المهم je vais chercher un truc coréen. هادي بصلة la cébette، ياك درنا بحال هكذا وخليها هكذا في واحد الترقيده ديالها spéciale مع هاد الشونتيون هذا، شتي كيكون صغيور هكذا. ودابا انا غنوريكم la sauce شنو درت فيها. هاد la sauce هادي درت فيها واحد التخليطه، sauce soja، vinaigre، زيت ديال الجنجلان، زيت زيتون درتو لنا، واحد la pâte ديال ال soja coréenne. ودابا غادي ندير هاد les pâtes هادو. هاد les pâtes ils sont déjà، المهم normalement ils sont ما كيكونوش ناشفين، كيكونوا بحال هكذا. دابا شنو غادي ندير، غادي نضيف عليهم هاد ال composition هادي. نسيت. La sauce poisson غنزيدها après. صافي، عندي هنا شوية ديال الربيع. Attention، كتجيني commande. غنديرو après c'est au choix. غندير غير une petite quantité ونخلي المذاق. صافي، كنبقاو كنحاول نخلطو واحد شويه. تخلط ب les baguettes، mais c'est pas grave. Donc voilà، نزيد شوية ديال الماء. كتعجبني شوية المرقه تكون يا قياس واحد 4 المعالق ديال الماء كبار. صافي، تبقاو نسد عليها. ما عنديش غرشه كبير، ما عنديش غرشه صغير. نسد عليها الغرشه هذا، نحيد الطاجين من هنا parce que شاد البلاصه. صافي، نرجع على 4. ما درتهاش، درتها vraiment مهيله.